السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذه مدينة الفقيه بن صالح أيت الراضي. كنصور في الواد الحار ديال واحد الدريبة مبدع ما بغاش يدخل ليهم الواد الحار. ها انتم شوفوا عباد الله، شوف هذا راه الناس كيخرج لهم الماء ديال الواد الحار كيفيض عليهم، دايرين على الحفاري. ملي كيعمروا دوك الحفاري ما كينكسوهمش بالزربه، كيفيض الواد الحار الماء، دوك الحفيرات كيفيضوا وكيخرج لهم الماء هنا. وتيكونوا دابا راه شوية الحال سخون، الدراري ما كاينينش ما تيلعبوش. راه ملي تيكون شوية الحال بارد راه الدراري تيخرجوا يلعبوا حدا الواد الحار. ها انتم شوف المياه، شوف. وهذا الشيء كله هنا راه دايرين الناس، راهم واحد القادوس عقبوا على الناس بيناتهم، عقبوا باش يبعدوا عليهم شوية ديال الخنز، عقبوا داروا واحد القادوس. وراه دابا دايز هذا القادوس داير هنا من تحت الارض من هنا، وغادين به داك القادوس، غادين به باش شوية مساكن يبعد عليهم شوية الخنز على البيبان ديالهم وعلى ولادهم وعلى سميتو، باش ما يبقاوش يشموا الواد الحار الخنز ديالو. ها هو القادوس فين خرج، ها هو القادوس، ها هو القادوس، ها هو فين خرج، ها الواد الحار فين خرج. ها انتم شوفوا، ها الواد الحار ها هو هنا فين خرج. شوف هذا الشيء ديال الربيع وهذا الشيء الخضار اللي نايض راه تيتسقى بالواد الحار ديال هذيك الناس، هذيك الزنيقه. هاد الزنيقه هذه راه كاينه في الفقيه بن صالح ايت الرادي. ها انتم شوفوا، هذا راه كل واد الحار، وهذا راه هذا الخنز هذا راه كاين هنا، راه اللي داز من هنا راه واحد الريحة، راه لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم، واحد الريحة خايبة. وراها سميتو ها الشارع الكبير، هذا راه شارع كبير رئيسي، هذا الشارع فايت الرادي. ها هو الشارع فين دايز، راه شارع رئيسي في الفقيه بن صالح في ايت الرادي. هذا الشارع هذا راه لا تبعتيه غادي اللور، غادي للسوق، السوق الاسبوعي ديال الفقيه بن صالح اللي كيعمر يوم الاربعاء. ها تشو الواد الحار، ها هو. وراه ما خلاو مساكن هاد الدريبه هادي ما خلاوش كاو. شو شحال من شكاية، العلم الله شحال من شكاية، ما 20 مرة، ما 40 مرة، ما 50 مرة كيتشكاو من رئيس بلديه الفقيه بن صالح محمد مبديع، وعا واخا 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 وما عمرو ما دخلوش ليهم. ها هو دابا حاكم الفقيه بن صالح تقريبا ما 27 عام ولا 25 عام ولا، وما دخلش لهم الواد الحار والو، ما صافي. شو ما عرفتش علاش الاسباب، علاش الله اعلم. المهم الناس راهم تيعانيو، راه سنين هما كيعانيو. ها شوف هاد الشيء، راه الدريبه، راه دوك الزنيقه، راه هاد الدريبه هي هذه اللي ما عندهمش الواد الحار. كاع هاد الدريبه هذه كلها مساكن تيعانيو، ولادهم يمرضوا ليهم عينيهم بالخنز، يعني محنين مساكن. وهذا هو اللي بغينا نوصل صوتي من خلال هذا الفيديو هذا. نطلبوا الله سبحانه وتعالى لعل وعسى السلطات ديال مدينة الفقيه بن صالح ربما واحد النهار شي واحد من السلطات المغربية اللي هما في حاكمين الفقيه بن صالح ربما ينتبهوا لهاد الناس ويشوفوا فيهم بعين الرحمة، ويجيو يدخلوا لهم الواد الحار من أبسط الحقوق، من أبسط الحقوق ديال المواطنين. وهذا ما كان، وإلى فيديو قادم إن شاء الله.